شبيه لومومبا سيد مروان تفيفحة تعرض الى نوع من الاهانة من عموره بعد ويبدو انه عموره اعتذر اليوم وقال ما كنتش نعرف يعني الرمزية التاريخية لهذا الرجل وماذا يرمز ولماذا يرمز هذا المشهد، ومشهد عظيم يعني في نظر الكونغوليين اللي ذاقوا الامرين من استعمار بلجيكي كان من ابشع مسار في القارة الافريقية، يعني الشهداء اللي طاحوا في كل فترات هذا الاستعمار كانت حاجة عظيمة جدا، والتفرقه اللي صارت والتقسيم والمقاطعات وغير ذلك. اليوم طبعا حركة سياسية رياضية لكن محمودة، يبدو انه موتسيبي هو بيدو قابل شبيه لومومبا وشكروا على الشيء اللي عمله طيلة الكان. والمشجع الاشهر في الكاس الافريقية الحالية، هو خطف الاضواء حتى من بعض اللاعبين والنجوم، معناها مايكل مبولا دينغا كوكا. مايكل. Donc هو طبعا شفناه الناس الكل طوال 90 دقيقة متاع منتخب بلاده يقف في حركة او في لقطة يحاكي فيها تمثال باتريس لومامبا في كينشاسا. باتريس لومامبا هو زعيم كونغولي وافريقي عظيم جدا، كان من اهم زعماء افريقيا اللي قاد معركة تحرير الكونغو من الاستعمار البلجيكي والأوروبي بصفة عامة. وكي استقلت الكونغو كان أول رئيس وزراء في بلاده حتى لين قتل من طرف السلطات البلجيكية بالتعاون مع الاستخبارات الأمريكية وبتواطؤ مع أبناء بلاده بالطبيعة، وقت الرئيس كازافوبو وجنرال موبوتو. لما بعد موبوتو هو بيته تقلب على كازافوبو وخذا الحكم وبدلها سماها الزاير. Donc قتل بطريقة بشعة وتم إذابة حتى الجسد متاعه في l'acide سنة 61، وكان من أهم قلت لك الزعماء الإفريقيين، معناها كيما توماس سانكارا ونيلسون مانديلا وإلى غير ذلك. وكانت عنده حتى علاقات صداقة مع الرئيس بورقيبة وجاء حتى لتونس، والشيء المعروف أنه قام بخطاب شهير جدا في كينشاسا أمام الملك بودوان، الملك بلجيكي في الوقت هذاك، اللي استنكر فيه واستعرض فيه جرائم الاستعمار البلجيكي في الكونغو. Donc المشجع هذايا ويلزمنا نعرفوا رمزية باتريس لومامبا بالنسبة للكونغو وبالنسبة للشعب الكونغولي معناه. Donc هو يحاكي الزعيم لومامبا، للأسف عن جهل و peut-être عن غير قصد، عن جهل خلينا نقوله بكل صراحة، معناها نسميه الأسماء بمسمياتها. لاعب عمورة، محمد عمورة، donc قام بالاستفزاز بالسخرية من المشجع هذايا، واتاه حركة معناها فجه بكل صراحة، معناها كانت خارجه على الموضوع. ربحت، مبروك عليك، من حقك تحتفل، دون استفزاز المنافس ودون المس من رموز كبار، معناها كيما في الجزائر احمد بن بله او هواري بومدين او الى غير ذلك. وفي Alger، العاصمة Alger، فما شارع باتريس لومامبا déjà، خاطر احد قلت لك الزعماء. Donc هو من بعد كي اعتذر، اكيد نبهوه للموضوع واعتذر ويعطيه الصحة على الاعتذار. وفي حركة معناها ورات تدارك الاتحاد الجزائري لكرة القدم للموضوع، بعث convoi، بعث وفد باش لدعوة المشجع ميشيل كوكا، اسمه طويل هو، دعوته الى الفندق مبولا دينغا. Voilà، مبولا دينغا، ميشيل مبولا دينغا كوكا. الاتحاد الجزائري ارسل له وفد لدعوته للالتحاق بالنزل اللي يقيم فيه الفريق الجزائري باش يكرموه ويتعرفوا عليه ويردوا له الاعتبار، ويردوا له الاعتبار ويقضي معهم معناها بعض الوقت. وحركه نبيلة بالاتحاد الجزائري مشكور عليها، تدارك الموضوع، ومشكور زاد عمور على الاعتذار. Il faut respecter العباد اللي تعتذر. طبعا، وانا نتصور في تلعبت حتى سياسيا، نتصور الجزائر ما يساعدهاش حتى طبعا. واليوم رئيس الاتحادية الجزائري.